أنا كان عمري 8 سنين، عندي جدو وعندي حصان. من الصبح حصان جسمه حركة استراتشيك وحلو كتير. جدو قال لي يلا ركبني علي حصان وين ما كان بروح. بالحرب جدو توفت واختفت الحصان وزعلت كتير. على كل شي ما بتسمع، ما بحكي، صعب بحكي مع ناس، ناس ما بتفهم علي. كيف عم اشتغل لحالي انه محايا، كيف الطريقة النفسية. مثلا عمري 15 سنة، ما بعرف في music، شو music، لازم اشتغل كتير. لحديث عمري 18 سنة افهم شو music، في احساس. كان عندي شجر جوز، في ماي على الشجرة، في بيئة، طبيعة، في أخطر، شو بسط نفسيا في طبيعة. شجر مات، أنا زعلان كتير. ليش مات شجر؟ مثل نحن إنسان اختفى. هذا شجر، لما كتير شجر مات بصير أنا جسمي موت. أوقات بيا بحكي مع ناس، بقولوا sorry حرام ما بيسمع. طلع هيك. بعدين قلت له ليش انت بقول حرام؟ شو يعني حرام؟ أنا حتى ما بيسمع، هيدا الطبيعة. عندي شخصية، شو يعني حرام؟ لا مش دايما زعلان. يا شو زعلان؟ إذا زعلان جوا مسكر، حتى الناس كمان زعلان على مساعدة، بس عندي مشاكل، بس أنا بساعد. كيف؟ الحمد لله، شكرا لله إنه الله موجود.